ايه يا بنت اطلب لك ايه؟ تطلب لي ايه بس يا صلاح؟ هو انت مش عارف ان انا لازم ابقى سلام فات عشان فرحنا والفستان؟ تبقي سليم فين؟ دي صلاح ما انا عامله دايت، ما انت عارف. عامله دايت عشان الفستان يدخل يعني. ايوه يا صلاح. ماشي انا هطلب حاجه بسيطه اصلا، ما انا كمان سليم، انا كمان سليم فين؟ بليز يا صلاح عشان شكلنا. خلاص هطلب حاجه بسيطه وخلاص ما تقلقيش. ماشي. ايه ده يا صلاح؟ هو انت مش قلت هتجيب حاجه بسيطه بس؟ يعني على الاقل راعي مشاعري. لا راعي مشاعرك؟ ايه ده؟ ده حواوشي ده ايه الحواوشي ده؟ استنى كده. حلو يا صلاح. حواوشي تحفه والتتبيله بتاعته تحفه، بس انت عامله دايت فانت ما ينفعش، عشان الدايت ما ينفعش يحصل له حاجه. ايوه الاراده. هو انت فاكره ان انا بغيظك عشان يعني قاعد عمال اكل وانت عامله دايت؟ لا يا صلاح انا عارفه ان انت طيب ومش بتغيظني. لا بس انا بغيظك يا صلاح ما تهزرش يا صلاح. طب هات حته بقى. يا صلاح طب اي حاجه بجد. انا لحمه. طب ده لا طب اي حاجه يا صلاح. بطاطس. يا صلاح بطاطس. طب حته واحده بجد، واحده بس. صلاح حرام عليك بجد، هيحصل لي حاجه. ايه ده بص ده ده ايه؟ ده حواوشي بالفراخ الشاورما. طب انت بتحبيها؟ قوي يا صلاح. انت ما شاء الله عليك انت عامله دايت، فانت الاراده عندك. الفستان يا صلاح. الفستان عشان الفستان، ما احنا لو انت اكلت من ده طب الفستان بقى في الضياع. في خيار. الخيار بيتخن. خيارايه واحده بتخن، الخيارات بتخن يا صلاح. خيار ده تحفه. لو انت عملت الدايت هيبوظ يا صلاح. انت عامله دايت بقى، ما بوظتش الدايت بقى، ما نكلمناش بقى. طب بقول لك ايه؟ تاخدي حته من الهمر ده، همر فراخ. طب حته صغيره هتتخن؟ حته، ما انت قلت حته. انت لو خدت حته من الهمر مش هتبقي زي الهمر، وانت دلوقتي زي الهمر وعامله سليم عشان تبقي دايت. خليكي دايت. حته بس. طب اقول لك بقى حاجه بجد بقى، خدي بقى حته من الهمر اللحمه ده، دي بقى بجد. انت عارف انه مش هينفع عشان انا هقيس الفستان بكره. هتقيسي الفستان بكره؟ ايوه. ولو كلت ده النهارده ممكن مش هيقفل. ده مش هيقفل خالص. انا بقى جبت البدله 5 اكس. ايه؟ لا عملت حساب انا قاعد امنع نفسي بقى من الهمر والحاجات ده. ناكل يا باشا، قد يا باشا شاورما يا باشا زي ما انا عايز. الحمد لله. احلى حاجه ان الواحد يبقى مش عامل دايت ويشبع. جميله. اخيرا خلصت اكل. ايه ده؟ دي صغيره على قدي. الحقيقي ما كنتش واخد بالي من دي. اسمها الكبسوله دي عجوه. بصي بالكاجو تاخديها ولا انت الدايت ولا ايه؟ الدايت. انا شايف انك عامله دايت. فستان بكره. هي على فكره دي ممكن بس انت عامله دايت. كل يا صلاح كل. بدله 5 اكس. عامله دايت انت. ده نعناع ده ممكن تشربيه عادي. لا انا عامله دايت بجد والله؟ لا عامله دايت.